الفواكه اللي هحطها جوه القالب بتاعنا. اللي انا محتاجاه كله نص بطيخه او بطيخه كامله زي ما انتوا عايزين، وعايزه شويه عنب احمر وشويه عنب اخضر، وعايزه كانتالوب، وعايزه تفاح اخضر واحمر، وعايزه اناناس لو ما فيش مش لازم عشان هو سعره غالي. ممكن تحطي بداله كانتالوب، ممكن تحطي بدل الكانتالوب تحطي بداله كيوي، ممكن تحطي اللي انت عايزاه. خلونا نشوف احنا بنعمل ايه. تمام، ودي فكرة شوية حلوة عشان خاطر الناس اللي مبطلش بتقعد تاكل خشاف في رمضان وحلويات كتير. دي حاجة افتكر ان هي افيد، والسكر بتاعها كله سكر طبيعي. خلونا نوريكم كده احنا عايزين نعمل ايه. ده قالب البطيخ بتاعي، ممكن احط شوية صغيرين من البطيخ، وابتدي احط القوالب بتاعة التفاح على جنب. الو الو. الو. ايوه، انا احمد. ازيك يا احمد، عامل ايه؟ الحمد لله. ازي حضرتك يا شيمون؟ ربنا يخليك يا حبيبي، انا كويسه الحمد لله. انا عايز رقم تليفون حضرتك. طيب حاضر، خلي حد في الكنترول يديهولك حالا. تمام، وهنحط معاه تفاح. ممكن نعمل حاجه عشان خاطر الحاجه بتاعتنا ما تخشش على بعضها. ممكن نجيب التفاح كده شويه، اوكي، وندخل دي عليه، نقطع شويه تانيين. الشوربه بتاعتنا تقريبا خلاص استوت، انا ضربتها بالهاند بلندر شويه وانتوا واحنا في فاصل شويه. خلص الطبق اللي معايا واقدم لكم كل الاطباق اللي احنا بنعملها دي. تفاح اهو، تمام، اوكي. خلينا نحطه كده، نحط الكانتالوب، بسم الله. نحطه بالطريقه دي، نعمل منه صف. انا كده مش محتاجه خلاص ان انا احطها، انا كنت حطاها بس عشان تفصل الصنفين عن بعض. لو انتي حسيتي ان الخضار كتير قلليه شويه. اوكي، ممكن نحط لنا كام قالب بطيخ على جنب. مم. اوكي، ثانيه واحده. اوكي، وهنروح مزودين ممكن شوية التفاح الأحمر.
محدش يقشر القشر بتاع التفاح لان كل الفوائد فيه، عشان لونه كمان لو بتحضريه من بدري ما يسودش. هنجيب بقية العصير بتاعنا نحطه من اي جنب.